اجى للفاتحه الصديقة، ف دا يسولف وياه، قال له: اقول لك شني، المرحوم شلون مات؟ قال له: غير جلطة خطيه. قال: الله، هو لا يدخن لا عنده سالفة ومات بالجلطه. ابن الميت قال له: بس تلاحقته. قال له: ايش سويت له؟ قال له: وديته الكندي، خطيه، رتبوه، سووا له هيك كذا، صدق يوقع من السديه، يوقع على راسه. قال: الله، خلص من الجلطه، كسرت رقبته ومات. قال له: ما مات، تلاحقته. قال له: شلون تلاحقته؟ قال: سفرته قبل، سويت جوازه، صدق تحترق الطيارة بي. قال له: شلون موته؟ ترقت الطيارة بي، ما مات بالجلطه ولا الرقب. قال له: تلاحقته. قال له: شلون تلاحقت؟ قال له: هو الوحيد ظل عدل، نقلته، وديته، داويته، هاي جبته لبغداد.